يا مساء السعادة والهنا والرضا وراحة البال، وحشتوني جدا من الفيديو اللي فات. جايه لكم النهارده بطبق تبولة معتبر لكل اللي عايزة تخس واللي عايزة تحافظ على بشرتها وعلى صحتها. بنصحك بطبق التبولة الجميل ده، وكمان معمول بأيادي سورية يعني من بلده. بس قبل أي حاجة وقبل ما نبتدي الفيديو، عايزة منك لايك جميل واشتراك في القناة لو لسه مش مشتركة، وكومنت جميل منك يعرفني ان انتي بتتواصلي معايا. وطبعا بسيب لك بعد كل فيديو في كومنت مثبت رقم موبايل للتواصل واتساب فقط علشان نقرب من بعض اكتر. ويلا بينا نبتدي نشوف ايه المكونات بتاعة سلطة التبولة بتاعتنا. اللي متابعني من زمان وعارفني عارف ان سلفتي سورية، وطبعا السوريين معروفين بالتبولة الجميلة بتاعتهم، وانا استعنت بيها في الفيديو ده ان هي تورينا اسرار التبولة السورية. اول حاجة هنحتاج مع بعض، هنحتاج خس بلدي. لو عايزة كابوتشي ماشي، بس احنا بنتعامل بالخس البلدي. وكمان هنحتاج لبقدونس، كمية كويسة من البقدونس ومن النعناع. والبصل الاخضر، هي حلاوتها بالبصل الاخضر. ومعانا طماطم. بس كده، مش هنحتاج غير كده للسلطة. السر الاساسي والمكون الاساسي في التبولة هو البرغل. ومش هتلاقي البرغل عند العطارين كتير، البرغل الناعم. غير هتلاقيه في شركة الضحى. يعني برغل الضحى هو أحسن برغل اتعاملنا معاه. أو لو تعرفي محل سوري بيبيع العطارة، هتجيبي منه البرغل الناعم، هتلاقيه عند المحلات السوري. كده سلفتي تسلم ايديها اهو غسلت الخضار، اللي هو زي ما هقولك تاني بقدونس ونعناع، خس، وبصل اخضر. ومعانا حبتين من الطماطم. بس كده. هنبتدي نقطع المكونات دي، وهي بتقطعها هبتدي انا معاكي نتكلم عن فوائد التبولة. ايه فوائد سلطة التبولة للجسم؟ لانها غنية بالكالسيوم، فبتمنع من مرض هشاشة العظام، وكمان بتقوي من صحة الاسنان، وكمان لون البشرة، بتحسن من لون البشرة وبتقلل من ظهور الشيخوخة المبكرة، وكمان بتقي من الأمراض السرطانية. يعني كلها فوائد. وطبعا بتحسن من حركة الأمعاء، بتقوي الجهاز المناعي، لأنها غنية بالخضار. وكمان البصل الأخضر مقوي للجهاز المناعي بشكل رهيب، أحسن كمان من البصل العادي. يلا بينا بقى نجهز البرغل معانا. الأول هي نقعت البرغل بشوية مية سخنين، وبعدين نزلت عليه بزيت زيتون، لازم زيت زيتون. وبعد كده كمية من الملح، وبعد كده هتنزل عليه بكمون. عايزين نحط كمية من الكمون كويسة علشان تدينا الطعم المثالي. بصي، هي غسلت الخضار وقطعته، لكن السر كله والتتبيلة كلها في البرغل. يبقى كده هعيد معاكي عملنا ايه في البرغل. حطينا عليه زيت زيتون. طبعا الاول نقعناه بالميه سخنه شويه، وبعدين حطينا زيت زيتون، ملح، كمون. وحطينا دلوقتي معلقه وربع من الصلصه. ايوه، الصلصه بتديها مزازه حلوه جدا وطعم حلو قوي. وبعد كده هننزل بعصر 4 ليمونات ونقلبه كويس جدا. عايزة كمان أقولك على محل سوري بيبيع حاجات سورية حلوة قوي، ده في العصافرة. سلفتي بتتعامل معاه، اسمه برغوت. ده برضو هي بتحبه قوي وبتعتمد حاجاته، يعني بتحب البرغل بتاعه، جبناته. الجبنات السورية كلها عنده، كل الحاجات السورية في العطارة والجبنات موجودة عنده. ده شكل البرغل لما قلبناه واتمزج فيه كل الحاجات اللي احنا حطيناها. ودلوقتي نزلت عليه بالسلطة، وتتقلب تقليبة كويسة جدا. زي ما قلتلك، السر كله في تتبيلة البرغل. السلطة ما كانش عليها أي حاجة، ما كناش حاطين عليها حتى ملح. كل السر في تتبيل البرغل. وتتقلب كويس جدا، وكده تبقى التبولة بتاعتنا جاهزة. لكن طبعا مش هنقف لغاية كده، لازم نزين الطبق بتاعنا. ما شاء الله، السوريات معروفين بحبهم للمطبخ وتزيينهم كمان للحاجات. يعني سلفتي دلوقتي هتوريكم عملت الطماطم بشكل وردة، وبتزوق الطبق اهو. ده الكابوتشي او الخاص او الكرنب الموف اللي هو اللي انت شايفاه معايا ده. ده عملناه للتزيين. عندك خس، ممكن تحطي اوراق خس في الطبق من تحت، او تحطي كابوتشي كمان اللي هو الخس المدور، يعني اللي يعجبك. وبعد كده هننزل عليه بالتبولة بتاعتنا.
وزي ما احنا عارفين العين بتاكل قبل البق، فعلشان كده لازم نزين الحاجة حتى لو مش هنصورها والله. الحاجة بتتحط على السفرة بأحسن صورة علشان الواحد نفسه يتفتح للأكل. عايزة أقولك إن الطبق ده إحنا بعد كده حطينا لكل واحد شوية في الطبق، وكان عشانا أفيد وجبة عشا ممكن تتعشي بيها، لأن البرغل مشبع جدا كمان، يعني بيدخل جوه البطن وبينفش، فهتحسي بشبع رهيب. لو انت ناوية على دايت التبولة حل مثالي. بس كده، وعملت لكم الطماطم بشكل وردة، وقطعت الليمون شرايح، وزينت لنا الطبق. ودي كانت التبولة بكل الأسرار السورية من أيادي سورية. يا رب بقى تجربيها وتقولي لي ايه رأيك. ولو ماشية على نظام غذائي بجد هتنفعك جدا، مشبعة طعمها جميل، يعني مش هتحسي ان انت بتتعذبي او بتعملي دايت وبتتعذبي، بالعكس هتشبعك جدا، مش هتحسي بالجوع، ودي اهم حاجة في الدايت. وده كان فيديو النهاردة، يا رب يكون عجبك واستفدتي منه. اوعي تنسي اللايك علشان يوصلك كل جديد. باي باي.